مرحبا بالضيوف الكرام، مرحبا بالفرق المشاركة، وبسم الله نفتتح ملتقانا، وشكرا. هنيئا للإخوة الفنانين والمسرحيين في يومهم، وباسمي وباسم الإخوة في الجماعة الحضرية وعلى رأس الأخ رئيس حميد شباط الذي يولي اهتماما كبيرا لمختلف الأنشطة التي تعرفها مدينة فاس، وطبعا نعذره في عدم حضوره نظرا لكثرة الأشغال التي يمارسها لأجل مدينة فاس والنهوض وتنمية المدينة. وفقنا الله وإياكم لما فيه الخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كذلك أحيي جميع الفرق المشاركة في هذه الدورة، وأتمنى لهذه الدورة كامل النجاح والتوفيق. حتى الأوتيل كنشكروا جميع الفنانة، وكنشكروا السي الملوكي الحضور ديالو والقلب ديالو الواسع اللي كيستوعب جميع الكلمات اللي كيمكننا نقولوا. شكرا لكم جميعا. أنا قضية قلت لا كفرة كنت ضربنا 4 كنفقوا لا هذا الشيء باش كنخسروا احنا في ساعة الشتاء كبر حيدا ولا المصافين نضربوا بالخمري لا حنا شنو نضربوا دار السكة كاع. تعال انا معاك دابا هنا خويا درت الدعاية والاشهار ونجحت. صافي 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 صافي. لا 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 عطي شوية الفلوس ودرت اخويا الشغل شنو. فقت من النعاس وانت علاش فيك اصاحبي؟ علاش فيك؟ واش هذه فرصة بتاع مسؤول كبير؟ خاصك تبقى تقول لي ويقول لك، تقول لي ويقول لك، تقول لي ويقول لك، انت تعرف كل شيء، لاش فيك؟ هذا حالي البلدان، النعاس هو هذا، كيجيك بلا ما تشعر به وكيف. شكرا للحضور الكريم، وشكرا لاخواني في المهنة والمحنه، مجموعة من الفنانين. كنهنئوا بعضنا بعض باليوم العالمي للمسرح، ولو اننا حنا عندنا في غير الاسم، العيد عند الاخرين. كنتمناو ان امورنا تغير في جميع المجالات وخاصة في المسرح، لانه هو ثقافة الشعب. كما اشكر الاخوة اللي شرفوا على هذا الملتقى، وكنتمناو يزدهر، وكنتمناو من الاخوان كلهم المسؤولين اللي في امكانهم باش يساندوهم ويعاونوهم، لانه مكسب جديد للشباب. اتضاف المهرجان ديال فاس، فاس العاصمة العلمية اللي كنفتخروا بها. وما بغيتش نقول نتمنى، لان عشنا طول حياتنا نتمنى. وتبقاو يقولوا لي حل حنا ولاد اليوم باش طابا تلقى البحر. وهاد الساعة شنو المعمول؟ ساعة ولا شحال شريتيها؟ ما محققاه الباشا شايفها الزيتون والقايد مشى يشري الزيتون مع عند الباشا والخليفة مشى يسقط الزيتون اللي مع الباشا والقايد والشيخ مشى يجمع الزيتون اللي كيسقطو الخليفة اللي مع الباشا والقايد والمقدم مشى يعصر الزيتون اللي كيجمع الشيخ ويسقطو الخليفة اللي مع الباشا والقايد. انا ما سوقيش، سمعتي؟ انا ما سوقيش. بغيت ايه نعمل؟ ها؟ واحد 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 بعيد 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 الديمقراطية هذه. لجمعية الجدار الربيع التي أتاحت لنا الفرصة اللقاء معكم. قدمت لكم فرقة نادي المرآة للمسرح بدعم من وزارة الثقافة والمسرح الوطني محمد الخامس والجماعة الحضرية لمدينة فاس مسرحية لعبة الحرية. لعبة الحرية هي عن ستريبتيز للكاتب الألماني سلافومير مروزي أو البولوني، شكرا البولوني. أشكر كذلك المركب الثقافي الحرية والإدارة ديالو والتقنيين وجميع الموظفين ديال هذا. Wait. يتأتى هذا من المراس والممارسة والتجربة والقراءة للإبداعات السابقة على مر العصور، ناهيك عن اطلاع الكاتب على كل ما هو سوسيو ثقافي سياسي اقتصادي للمحيط الذي يعيش. بالنسبة للعرض تحتل الإخراج الموقع المركز فيه بالاعتماد كذلك والاشتغال على باقي مكونات العرض المسرحي من إنارة، من ملابس، من إضاءة كما قلت إضاءة، وكذلك سينوغرافيا بصفة عامة. فهذه المكونات هي لغات تسمى لغات درامية اللي تيوجب على المخرج أنه يشتغل بها بواسطة ذلك كلغة درامية قادرة على الإضافة وتشكيل العرض المسرحي بواسطة الممثل. فالممثل هو أيضا أداء يعتبر لغة.